نتعداو للبروبليم اير باسكتبول اكسرسايز لهنا. دوميت باش يختار من زوز صفات متاع students. باش يختار students باش يلعبوا في بارتي متاع باسكيت دو تال فاسون يكون السوم متاع الطول متاعه ماكسيمال، ودو تال فاسون اذا كان باش يبدا يختار من اليسار لليمين. دو تال فاسون اذا كان اختار جوار من الصفة الاولى، الصفة الثانية الجوار اللي بعده لازم يختارهم من الصف الثاني. ما عندوش حق يختار زوز جوارات ورا بعضهم من نفس الصف. مثلا هنا المرة الأولى اختارها من الصفة الأولى، بعد من الصفة الثانية، بعد الصفة الأولى، الصفة الثانية، الصفة الأولى، دو تال فاسون تكون السوم ماكسيمال. هنا اختار من الصفة الثانية وبعد اختار من الصفة الأولى، تخلف الصفة الثانية ذي باش ينجم باش تكون السوم ماكسيمال. خاطر كان اختار من الصفة الثانية دو وبعد ان تولي تريس بار كونتر هيك 19. باه لهنا خلف صفة، اسكو ينجم يخلف صفتين ولا؟ سيبوزون هو اختار هذي، نقولو يخلف صفتين وبعد يختار هذي. دونك كيف باش نزيدو واحدة من هنا؟ نجمو نزيدو تزيدنا في السوم. دونك منجمش يخلف صفتين اذا كان اختار هذي، كيف اذا كان اختار هذي نجم يجي يزيد زوز اخرين. دونك دون تو لي كا ما نجمش يخلف صفتين، او ماكسيموم عنده باش يخلف صفة برك. به توا فينالمون بعد ما يختار من اليسار حتىش لين يوصل اخر اليمين، قولوا هذوما دانديس ان. احنا الجوارات باش يختارهم في اخر صف، يا باش يختار الجور هذا يا باش يختار الجور هذا. ما نجمش ما يختارش حتى واحد منهم الزوز، خاطر اذا كان نقوله ما يختار حتى واحد منهم الزوز يختار هذا ولا هذا. اذا كانش يختار هذا يولي يختار هذا، اذا كانش يختار هذا يعني يختار هذا، يعني دون تو لي كا لازم عليه يختار واحد من الصف الاخر. به اون سيبوز اللي هو اختار هذا، في الصف اللي قبله شنو ينجم يكون اختار؟ نجم يكون اختار هذا ولا نجم يكون اختار هذا. وكيف سيبوزون اختار هذا، نجم يكون اختار هذا ونجم يكون اختار هذا. قبل كل شيء ساعة باش نفهموا علاش نقسموا فيها لسب بروبلمز وعلاش نخدموا فيها بالدي بي. ساعة في كل صفة عنا دو ليني، دونك كومبلكسيتي تايم كومبلكسيتي باش تكون دو بويسونس ان اذا كان باش نعملوها بروت فورس، يعني اذا كان باش نشوفوا لي كالكول. دونك دو بويسونس ان امبوسيبل تخدمن مهما تكون الان. دونك نخمو في الدايناميك بروجرامينج، نقسمو البروبليم هذا لسب بروبلمز. لهنا نحاولو نفهمو في البروبليم ونحاولو نفهمو في رولاسيون اللي ما بين لي سب بروبلمز. لهنا لي سب بروبلمز نتاعنا ان نقسمو سولون الكولون. هذا اف دو ان، اف دو دو، حتىش اف دو ان. دونك قلنا اذا كان باش نختارو هذا لازمنا نختارو هذا ولا هذا، واذا كان باش نختارو هذا لازمنا نختارو هذا والا هذا. دونك باش نعملو تابلو نسميوه دي بي.
لهنا باش ياخد الفالور الأولانية، و اف دو اي دو ان هي الماكسيموم نتاع الاف دو اي موان ان دو دو، خاطر قلنا اذا كان باش يختار واحد من هنا لازم اللي قبله يكون من الصف الاخرى. الماكس ما بين اف دو اي موان ان دو دو و الاف دو اي موان دو دو دو. وقلنا كيف عنده الحق يخلف صف، وكيف اف دو اي دو دو هي باش تكون الماكسيموم اف دو اي دو دو هذه ما بين اف دو اي موان ان دو ان و اف دو اي موان دو دو ان. واحنا في الاخر بالكل باش نشوفوا الماكسيموم بين هذه وهذه، هذاك هو الفالور اللي حشتنا به. و initialement f de 1 de 2 هو باش يكون الفالور هذا، يعني supposons ناخذو جوست جوارات من الصفة الأولى، و f de 2 de 1 باش تكون السوم تاع هذه بلس هذه، و f de 1 de 2 باش تكون السوم تاع هذه بلس هذه، خاطر معناش شوا آخر. وبعد يسوفي لانديس يولي سوبريور ا 1 من هنا وحنا طالعين نوليو نابليكيو الفورمول هذه. دونك تعداو للامبليمونطاسيون. هنا باش نستوكيو لي فالور قبل، في الاي دونك عندنا ماتريس لهنا دو ليني و ان كولوم. به كما قلنا دي بي دو زيرو دو زيرو هو تي دو زيرو دو زيرو، و دي بي دو زيرو دو ان هو تي دو زيرو دو ان، و دي بي دو ان دو زيرو هو دي بي دو ان دو زيرو باش يكون هنا هو السوم تاع تي دو ان زيرو و تي دو تي دو ان دو زيرو بلس تي دو زيرو دو ان. ديما دي بي دو اي دو زيرو معناه سيبوزون اللي احنا وقفنا مثلا تي بي دو تروا دو زيرو، سيبوزون اللي احنا وقفنا لهنا
والجوارات الأخرين مش موجودين. وسيبوزون آخر جوار اخترناه من الصف الأول تي بي دو 4 دو 1. سيبوزون لي احنا وقفنا هنا وآخر جوار اخترناه من الصف الثاني اتسيتيرا. هذا هو البرانسيب متاع دي بي. كل مرة نقسمو البروبليم تاعنا لسب بروبلمز ونحاولو كيفاش نربطو كل سب بروبلمز بالسب بروبلمز اللي قبل. به قلنا دي بي دو ان دو ان هي دي دو ان دو ان بلس دي دو زيرو دو زيرو. Donc on bat for i égale à 2 valeur i plus plus قلنا dp de i de 0 égale le max entre dp de i moins 1 de 1 ou dp de i moins 2 de 1. Ou dp de i de 1 de i moins 1 de 0 et moins 2 de 0. On bat finalement on affiche dp le maximum dp de n-1 de 0 ou dp n-1 de 1. Et 7. Douze. بطبيعة لهنا بلس t de i de 0 plus t de i de 1.
19 39. هنا جو بونس لي فالور كي نعملو السماسيون متاعهم الكل تفوت 10 على بويسونس 6. دونك لهنا نحاولو نردوه لونغلو.